السلام عليكم ومرحبا بكم متتبعينا الكرام والافاضل. اليوم الاخ عبد الرزاق قرر باش يدير لكم جولة خفيفة ورقم واحد على les tables salle à manger. عندنا des tables salle à manger pas mal de modèles، كامل شابين، كامل مخدومين en bois hêtre، كامل solides وكامل très très bien finis. خاوتي قبل ما نبداو نقول لكم خلونا اعجاب وديرنا commentaire شباب ورانا toujours هنا. حبيت نبدا لكم بهذا الموديل كونه راح يحبوه كامل الجزائريين وكامل راح يتبعوا هذا la vidéo. خاوتي هذا le modèle هو في la forme ronde، mais ما تقدرش تعرف لانه شو كيفاش جاي هنا. خاوتي حاجة ما شاء الله، قاعدة زجاجيه يعجز اللسان عن التعبير صراحة. خاوتنا كما راكم تشوفوا côté صحة، نبداو ب la chaise تاعها. كما راكم تشوفوا خدمة خدمة خدمه، هنا toujours capitonné في l'antitache، حاجة شابه بزاف بزاف. et surtout le socle، ارواح وريهم منا le socle كيفاش راه مخدوم من التحت، حاجة ما شاء الله. خاوتي نعطيكم واحد المعلومة، كاين بزاف ناس يقول انا عندي ضيق ندير طابله مدورة، هذه المعلومة خاطئه. حاب يقول la table مدورة تدي l'espace اكثر من الطابله كي تكون rectangulaire ولا هكا، لانه هذه كي تفتح شوفوا شحال راح تزيد تديكم l'espace هكذا. خاوتي هذه معلومة، احنا ماذا بينا كي نمد لكم حاجة اللي ما تغبنوش بها رواحكم. هذه السعر تاعها 13 مليون و800 ونساعدوكم. نزيدو نروحو le deuxième modèle خاوتي، simple وفي la couleur wengé، طابله بزاف ثقيلة ثقيلة خوتنا ثقيلة. شوفوا ربي يبارك كيما راكم تشوفوا هنا الطريقة تاع ال capitonné تاعها بزاف بزاف شباب. انا كيف كيف بال antitache. voilà خوتنا les pieds ب les retours، حاجة ما شاء الله. les tables six chaises 1 mètre 60 على 90. هذا خوتنا هذه le prix تاعها بلا ما نطول عليكم 13 مليون و800. خيرنا لكم وحده في ال huit chaises كيما راكم تشوفوا فيها، يجي فيها متر 90 على 90 كيما راكم تشوفوا فيها، خدمة اتقان toujours tissu تاع الصالون تصيبوا في الطابله خاوتي كما راكم تلاحظوا les pieds ب le hêtre ب les retours، حاجة vraiment شابه. شوفوا كيفاش مقوسة هنا، خدمة خدمة coupe 90 كيما راكم تشوفوا هنا les pieds حاجة في الخشين وقاعدة زجاجيه. هذا السعر تاعها 16 مليون و800 مع التوصيل الى جميع الولايات. نزيدو نروح نديكوفريو طابله بزاف بزاف شابه ومطلوبه بقوة اللي هي la table double bas. la table double bas كيما راكم تشوفوا خدمة. هاد الطابله فاش تعجبني اكثر حاجة تعجبني فيها هي ال tissu تاعها خشين ربي يبارك كيما راكم تشوفوا. هاو ليكم les pieds تاعها ب les retours، هنا ال pied تاع la chaise سوا سوا كيما تاع la table. les coupes 45 حاضرين، قاعدة زجاجيه خاوتنا سميناها double bas، يعني تقدر تفيدي l'espace تاعك، les assiettes تحطوهم من التحت وبلي تسع خاوتنا كيما راكم تشوفوا. هذه متر 60 على متر 90، فيها ال six chaises تاعها وفيها ال huit chaises. la couleur تاع ال capitonné كاينين plusieurs couleurs خاوتنا، السعر تاعها 13 مليون و800. خاوتنا نزيدو ننتقلوا نشوفوا هاد la table، bien sûr طابله بزاف بزاف شابه انيقه وجميلة ورائعة، wengé كيف كيف la couleur wengé وثقيله غوله ربي يبارك كيما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش جاية مقوسة، حاجة ما شاء الله، يعني الظهر تاع la chaise يتبارطاج سوا سوا على حساب الظهر تاع الانسان اللي يكون قاعد عليها. bien sûr شوفوا هنا كيفاش les retours تاعها، la finition من تحت بلا ما نقولوا، شوفوا ربي يبارك، حب يقول حاجة dure، تجي فيها قاعدة زجاجيه كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة ما شاء الله. هذه le prix تاعها 13 مليون و800. نختم لكم بهاد la table خوتي كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة بزاف بزاف باهيه، طريقه تاع ال capitonné تاعها كيما راكم تشوفوا. toujours الطابله كي تكون ب les retours هذو خاوتنا يعني تكون صحيحه. حنا الطابله ما يهمناش، يهمنا الكرسي. الطابله ما يهمناش، الكرسي هو الصح، هو اللي نريحوا عليه، هو اللي يرفد le poids bien sûr. voilà هنا ال pied كيفاش bien décoré كيما راكم تشوفوا، طريقه تاع ال vernis تاعها ما شاء الله. هنا قاعدة زجاجيه كما راكم تشوفوا، متر 90 على متر، عفوا متر 60 على متر على 90 سرير. السعر راح يكون ان شاء الله ب 13 مليون و800. خوتي اي طابله عجبتكم ديروا لنا capture d'écran، بعثوا لنا فايبر، واتساب، ماسنجر، انستغرام، وين ما تكونوا رانا هناك ان شاء الله معاكم. هكذا خوتنا نقول لكم خلونا اعجابات، les commentaires تاعكم، قولوا لنا واش رايكم، عسى واحدة اخرى نساعدوكم. شتو اي طابله عجبتكم نساعدوكم نساعدوكم نساعدوكم، ندير لكم تخفيضات. بارك الله فيكم على المتابعة كالعادة، كان معكم مع اخ عبد الرزاق محلكم اثاث ثقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.